هو ازاي تحدب الفقرات بيأثر على الحياة بتاع المريض بتاعه؟ عشان اوضح ده لازم تتخيل معايا، او تحدب الفقرات معنى كده ان الانسان بيبقى واقف مايل لقدام طول الوقت. فمعنى كده ان العضلات الخلفية بتاعت العمود الفقري تحت ضغط مستمر ان هي تعدل العمود الفقري وتعدل البني ادم، تمنعه ان هو يقع لقدام. فده بيخلي مع الوقت يبقى فيه حمل زايد على العضلات، فبيحصل لها الم بسرعة. كمان الجزء اللي تحت من العمود الفقري علشان الجزء اللي فوق مايل قدام بيزود التقعر علشان يعرف العيان يظبط نفسه، فده برضو بيعمل حمل على الفقرات وبيؤدي الى الغضاريف والمفاصل الصغيرة بتاعة العمود الفقري ان هي تتآكل بسرعة. فبدل ما يحصل التآكل على مدار سنين والمريض يبتدي يشتكي من تآكل في العمود الفقري على سن 55-60 سنة، لا ده بيحصل بدري، بيحصل في الثلاثينات علشان الوضعيات الغلط اللي العمود الفقري واخدها. فده بيعمل آلام مزمنة في الظهر. ودي الأشكال اللي تحدب الفقرات بيأثر على العمود الفقري وبيعمل له مشاكل.